ورد عن مولانا أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه قوله لمالك الأشتر رضوان الله عليه في العهد المعروف: واعلم مع ذلك أن في كثير منهم ضيقا فاحشا وشحا قبيحا واحتكارا للمنافع وتحكما في البياعات، وذلك باب مضرة للعامة وعيب على الولاة، فامنع من الاحتكار فإن رسول الله صلى الله عليه وآله منع عنه. وليكن البيع بيعا سمحا بموازين عدل وأسعار لا تجحف بالفريقين من البائع والمبتاع، فمن قارف حكرة بعد نهيك إياه فنكل به وعاقبه من غير إسراف. أولاً لنعلم بأن هذه الكلمة التي هي مقتبسة من عهد ورسالة أرسلها أمير المؤمنين عليه السلام إلى واليه في مصر وهو مالك الأشتر النخعي رضوان الله عليه، وهذا العهد يمثل خير قانون يعمل به لنجاح المجتمع. وقد تحدثت الأمم المتحدة مؤخراً عن هذا العهد واعتبرته من أوائل الرسائل الحقوقية التي تحدد الحقوق والواجبات في كل شعب. وقال كوفي عنان المعروف المشهور إن هذه العبارة من العهد: فالناس صنفان، إما أخ لك في الدين وإما نظير لك في الخلق. يقول هذه العبارة يجب أن تعلق على كل المؤسسات الحقوقية في العالم، ويكون العهد أحد مصادر التشريع القانوني الدولي. وهذا بعد تصويت استمر لمدة 2 فأقرت الأمم المتحدة هذه العبارة وهذا العهد بما ذكرنا. بعد هذه المقدمة نريد أن ننطلق من خلال هذه العبارات لنتحدث عبر نقاط حول الاحتكار. النقطة الأولى: ما هو الاحتكار؟ ما المقصود بالاحتكار؟ الاحتكار أيها الإخوة هو حبس السلعة أو السيطرة على البضاعة والتحكم في المنافع الضرورية، ثم بعد ذلك بيعها بقيمة عالية تضر بعامة الناس. هذا هو الاحتكار. إذن أنا عندي بضاعة، أضم هذه البضاعة إلى زمن معين، إلى أشهر معينة، إلى سنة معينة، شوف الناس محتاجين، وأبيع هذه البضاعة بأضعاف قيمتها السوقية ولا توجد عند غيري، هي محتكرة عندي. نعم. والروايات يا إخوان ذكرت الاحتكار وذكرت العقاب عليه، ومن ضمن ما ذكرت أنها ساوت الاحتكار بشرب الخمر وبيعه وشرائه، بل قارنت الاحتكار بجريمة القيادة، يعني إنسان يقود امرأة بالحرام إلى رجل بالحرام. إذن الاحتكار جريمة شنعاء وسيئة عظيمة، ذلك كله لأنه يضر بعامة الناس. النقطة الثانية: هل
الاحتكار خاص بمواد وأصناف معينة، هناك 3 آراء. الرأي الأول يقول بأن الاحتكار خاص بما ذكرته الروايات. ذكرت الروايات أمور هامة يستعملها الناس، مثل السمن، الزيت، الدهن، محتاجين الناس فيحتكره، هذا الاحتكار حرام. نعم. كذلك الملح، ملح مهم للطعام. كذلك مواد الوقود، كبريت، حطب، غيره، هذه كلها، غاز مثلا، هذه كلها مواد يحتاجها الناس فيحرم احتكارها. أكثر من هذا بعد، الناس أحرار مسلطون على أموالهم، واحد يحتكر غتر ملابس مثلا، يقول هذا لا، ليس بحرام. هذا رأي. رأي آخر يقول بأن الأمر عام لكل ما يؤدي منعه ماذا؟ بضرر على الناس. فإذا أنا بياع أقمشة وصار الناس محتاجين للأقمشة، احتكار الأقمشة حرام. نعم. كذلك مواد كهرباء، لنفرض الآن مثلا اللقاح الذي طرح الآن في الدول، لو أن شركة احتكرت هذا اللقاح، نعم، وأرادت أن تبيعه على الناس بيعا بقيمة باهظة الثمن، يعتبر شنو؟ حرام، لأن الناس محتاجين للقاح ولا لا محتاجين لهذه الجرعة. هكذا سائر الأدوية. إذن كيف نقول فقط السمن والملح ومواد الوقود؟ كل ما يؤدي منعه على الناس ثم إلى ضرر ثم بعد ذلك يحتاجه الناس، الاحتكار يعتبر ماذا؟ ممنوعا. ولذلك قال الإمام الصادق عليه السلام: كل حكرة تضر الناس وتغلي السعر عليهم فلا خير فيها. الرأي الثالث ما عليه جملة من الفقهاء منهم السيد السيستاني حفظه الله، يقول بأن الاحتكار خاص بالمواد المذكورة في الروايات، لكن من باب الولاية ومن باب الحكومة، يعني الحكومة الإسلامية هي التي تشاهد الوضع. فأي شخص حتى لو يحتكر شنو لمبات، يحتكر سماعات، لاقطات، نعم، إذا تشوف هالحكومة الإسلامية تضر بالناس، هنا تقوم بدورها في منع هذا الاحتكار. إذن السيد يقول الروايات تخص تلك المواد الضرورية للناس، لكن أي شيء آخر ينطبق عليه أن منعه يضر بالناس، الدولة الإسلامية تتدخل لتضع سعرا معينا، نعم، وتجرم مثل هذه أو هذا العمل من بعض المحتكرين أو من كل المحتكرين. النقطة الثالثة، الآن ماذا نريد من هذا الكلام، من تعريف الاحتكار، من جريمة الاحتكار؟ نعم، لا نريد أن نوسع في الكلام، إنما فقط كلامنا عن مسألة ماذا؟ قضية عكس هذه القضية على مسألة الأراضي السكنية. الآن إذا جماعة من الناس احتكروا أراضي يحتاجها الناس، بحيث ماذا؟ أخذوا يرفعون أسعارها إلى حد ماذا؟ كما يقال أسعار فلكية، أسعار جنونية، نعم. هذا هل هو حلال في الشريعة؟ هل هو حرام؟ الناس يحتاجون إلى سكن. أولت الشريعة الإسلامية، نعم، هذا الموضوع بشكل لافت للنظر، أن الناس يحتاجون إلى سكن، يحتاجون إلى أراضي، يحتاجون إلى منزل، نعم، لأن عدم قدرة الإنسان على شراء سكن يعني هدم أسرة، يعني انفصال، يعني عيشة ماذا؟ عيشة حقيرة للإنسان، والإسلام يريد للإنسان عيشة عزيزة. فإذا ما استطاع أن يشتري أرض ليسكن ليبني عليها، أو لم يستطع أن يشتري بيتا، أين يعيش الإنسان؟
الرواية تقول عن النبي صلى الله عليه وآله: من سعادة المسلم سعة المسكن. ما نقول والله هذا يولي خلاص ما دام انه عايش مع عياله مستور، خلى فيه في بيت حتى لو 80 متر. هذا غير سليم، مو نظرة إسلامية. الإمام الباقر عليه السلام يقول: من شقاء العيش ضيق المنزل. ويقول ولده الصادق عليه السلام: للمؤمن في سعة المنزل راحة. هذا أولا في النقطة الثالثة. ثانيا، ارتفاع قيمة الأراضي وعدم قدرة عامة الناس على الشراء تعتبر ماذا؟ مسألة مقلقة جدا في زماننا. ارتفاع الأراضي أصبح بشكل ملحوظ، بحيث المتر يتراوح ويتفاوت في بعض المناطق من 500 ريال، وبعض المناطق إلى 1700 ريال. 1700 ريال في بعض المناطق، 1500 إلى 1400 إلى 1700. من يقدر على شراء بيت إذا كان متوسط الدخل؟ لا يستطيع. فكيف إذا كان منخفض الدخل؟ كيف يستطيع؟ هذا يعيش القلق. ربما يؤدي هذا الارتفاع إلى ماذا؟ سوء ظن حتى بالدين، سوء ظن حتى بالله. يكفر بالله. الفقر مشكلة، كاد الفقر أن يكون كفرا. ما يستطيع إلا أن يعطي أولاده كما يعطي الطير فراخه فقط، بهذا المقدار. لا يستطيع أن يبني له عشا كريما. بأي سبب؟ إذن هذه أو ثانيا. ثالثا، عادة يكون الارتفاع، لما احنا نقول ايش سبب الارتفاع، عادة الارتفاع يكون إذا كثر الطلب. لكن أحيانا كثيرا كما هو الحقيقة والواقع الذي نعيشه، ارتفاعات وهمية. ليس هناك من يطلب، إنما هناك ما يسمون بهوامير العقارات وأشباههم. هؤلاء يجلسون جلسات معينة ويتفق كثير، لا أقول الكل، قد ننزه البعض، لكن أقول الأغلب من أماكن العقارات المسؤولة عن البيع والشراء هو همها ملء جيوبها، همها أن تملأ جيوبها من المال حتى على حساب الضعاف من عامة الناس. فالارتفاعات إذن وهمية، وذلك بسبب وجود سماسرة. ذولا بس يقعدون في المكاتب، الشغلهم يرفعون الأسعار ويزينون هذه الأرض في عين فلان اشتر، وله نسبة، ويسوي نفسه ضيف قاعد بس جاي يشرب شاي، بينما هو له دور في رفع الأسعار. وهذا ليس في مكتب أو 10 مكاتب أو 100 مكتب، غالبية. ولذلك أقول غالبية حتى نستثني بعض تلك المكاتب. فالسماسرة بيع النجش اللي يرفع السعر، ولا ناقة له ولا جمل، بس يرفع السعر، يتفق مع البائع أو يتفق مع صاحب المكتب، وهكذا يرتفع السعر شيئا فشيئا. يمارس هذا الأمر في وضح النهار. والمتضرر هم عامة الناس. النقطة الرابعة، الحلول ما هي؟ شنو العلاجات؟ ليس بيدي الكثير ولا بيدك الكثير، إنما الحل قد يكون بيد هؤلاء الذين هم مسؤولون عن هذه العقارات، وقد تكون لجهات أخرى سنشير إليها. أولا، الحل الأول يقظة الضمير، الإحساس بالآخرين. أنتم إخوة، هؤلاء إخوانك. الإمام الكاظم عليه السلام لما جاء له واحد يقول له الإمام الكاظم شلون خلفت إخوتك؟ قال له بخير. شلون يتعاونون؟ قال له إيه متعاونين. قال له أيدخل أحدكم في دكان أخيه ويأخذ ما يريده من أمور ضرورية دون أن يمنعه؟ ما عنده فلوس يجي ويأخذ وما عنده فلوس. إخوان أنتم. قال له لا، ما يصير هذا.
شلون بعد يمد يده على دكانه يقطع يده بعد شو يسوي؟ أخوك. قال إذن لستم بإخوة. وين إخوة وإخوة؟ حتى أبناء الأب والأم الواحدة ما يصنعون هذا الأمر، فكيف بمجتمع نعم ينهش بعضه بعض؟ لقد أسمعت إن ناديت حيا ولكن لا حياة لمن تنادي. يقظة الضمير، إذا الضمير ميت بعد ما ينفع. 2، الرجوع إلى إرشادات أهل البيت، نصائح أهل البيت عليهم أفضل الصلاة والسلام. الإمام الصادق عليه السلام في أخلاقيات البيع والشراء والحاجة للآخرين، نعم ناس أحيانا ما عنده سكن، يقول له هذا هو انهدم سكني، ما أقدر أسكن، ما أقدر أبيت، ما عندي مكيف، ما عندي شيء، أريد أقعد يمك هالليلة، تسمح؟ يطرده. الإمام الصادق عليه السلام يقول: من كان له دار واحتاج مؤمن إلى سكناها فمنعه إياها قال الله عز وجل: ملائكتي عبدي بخل على عبدي بسكن الدنيا وعزتي وجلالي لا يسكن جناتي أبدا. هذا محتاج يجي يسكن ببيتك، نعم، وتمنعه، هكذا عقاب، مع أن البيت بيتك وأنت مسلط على مالك، لكن أكو شيء آخر. فكيف بمن يمنع عامة الناس من القدرة على شراء ماذا؟ قطعة من الأرض بسبب ارتفاع ماذا؟ هذه الأسعار وهذه الأراضي. نعم. وإمامنا الصادق أيضا عليه السلام لما جاء الرجل يقول له سيدي أنا كأني شفت في النوم، كأني طالع خارج الكوفة وكأني رأيت رجل من خشب وراكب فرس من خشب وبيده سيف يلوح به. يقول أنا خفت وارتعدت. شنو تفسيره؟ قال للإمام: أنت تريد اغتيال رجل في معيشته، تذبح رجال في معيشته، مو تقتله بالرصاص أو بالسيف، تغتاله في معيشته. قال له: والله لقد صدقت سيدي، عندي جار وعنده أرض وما حد طالبها وهو عارضها للبيع وتسوى قيمة عالية، لكن لأن ما أحد يريدها أنا شنو؟ نقصت في السعر وقلت له إما تبيعني أو تبقى الأرض عندك. يقول أنا محتاج، خذها بهذه القيمة علشان ألقم أولادي. فقال للإمام، قال هذا من موالينا بعد؟ قال له إيه من مواليكم، ورجال ذو بصيرة. نعم. والله إني أتوب، خلاص ما أسوي هذا الأمر سيدي، لكن لو واحد ناصبي مو من محبيكم أسوي إياها الفعل. قال لا، أد الأمانة ولو إلى قاتل الحسين. شوفوا شلون الأخلاقيات الإسلامية. وين الأخلاقيات الإسلامية؟ نريد ننهش الآخرين فقط. نعم، ننهش الآخرين، ما نفكر شنو هو فقير، شنو هو محتاج، شنو هو ما عنده راتب قوي، أحد قايل له كذا. فإذا أيضا هذه مسألة. نعم. أيضا ثالثا، هنا لفتة كريمة نحن نسمع بها ولعلها تصدر قريبا من الجهات الرسمية. نعم. هذه اللفتة الكريمة هي وضع منصة يكون البيع والشراء من خلالها، لا من خلال مكاتب، منصة معينة يباع فيها ويشترى ماذا؟ برقابة لجان معينة من قبل الجهات المعنية، وبذلك ستنخفض نعم أسعار الأراضي حسب ما نراه نعم بشكل مختصر. وأخيرا، كثير من الطبقات الضعيفة يا إخوة بل والمتوسطة في المجتمع لا تقدر على تملك أو شراء منزل للسكنى، مما يؤدي إلى مشاكل أسرية وخيمة تؤدي إلى انهيار الأسرة التي هي نواة المجتمع، وتؤدي إلى تشتت المجتمعات ونشوء العداوات بين أفراد المؤمنين والناس. والله يقول: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وأخيرا نذكر بقول الإمام علي عليه السلام: وليكن البيع بيعا سمحا بموازين عدل وأسعار لا تجحف بالفريقين من البائع والمبتاع، فمن قارف حكرة بعد نهيك إياه فنكل به وعاقبه من غير
إسراف. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد.